السلام عليكم أحبابي، عاملين إيه؟ وثق مقطع فيديو مقاتلة سعودية تدمر طائرة مفخخة في الجو بعدما أطلقها الحوثيين باتجاه المملكة كما يظهر في الفيديو الحالي. وكان تحالف دعم الشرعية باليمن أعلن عن اعتراض طائرة بدون طيار أطلقها الحوثيين باتجاه السعودية. جدير بالذكر أن التحالف العربي أعلن عن اعتراض وتدمير طائرتين مفخختين أطلقهما الحوثي تجاه المملكة، مؤكدا على استمرار محاولات الحوثيين لاستهداف المدنيين والأعيان المدنية. وقال التحالف العربي في بيان له: نتخذ الإجراءات العملياتية اللازمة لحماية المدنيين بما يتوافق مع القانون الدولي. من ناحية أخرى، أدانت منظمة التعاون الإسلامي اليوم إطلاق الحوثيين طائرتين دون طيار مفخختين بطريقة متعمدة مستهدفة المدنيين والأعيان المدنية في المملكة، مشيدا بيقظة الاشتراكية قوات التحالف في اليمن التي تمكنت من اعتراضهما وتدميرهم قبل الوصول إلى أهدافهم. وجدد الأمين العام لمنظمة التعاون الإسلامي الدكتور يوسف بن أحمد الرسيني التأكيد على وقوف المنظمة وتضامنها مع المملكة في كل ما تتخذ من إجراءات حماية أمنها واستقرارها وسلامة المواطنين والمقيمين على أراضيهم. شكرا لكم أحبابي لمتابعة كل جديد عن المملكة السعودية وعن اليمن. فضلا منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لمتابعة كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.